حاجه بقى يا جماعه، لما يجيلك بوكس كده فيه انواع بلح او بلح كتيره في رمضان. بس يا جماعه الغطا بتاعه حلو ازاي. بصوا اول حاجه تمر ماشي، وفي لوز ماشي، وفي تمر وفي كاجو ماشي. بصوا تحفه ازاي شكلها بجد تحفه. وفي ده بلح سوري يا جماعه، بلح اللي عدى دول كانوا بلح ولا تمر. وده يا جماعه بلح مش عارفه ده، لا ده تمر، ايوه تمر. بجد يا جماعه العلب بتاعتها حلوه قوي، ده انا هاخدها اصلا العلب دي ماشي. وفي تمر تاني بس مش عارفه ايه الفرق بينه وبين التاني، استنوا